واحدة من أكثر المشاكل اللي ممكن تواجهك وتطفشك إنه سيارتك يصير فيها تفتفة وما تعرف إيش سببها أو من وين، خصوصا إذا ما طلعت النتيجة بفحص الكمبيوتر. زمان كان الفنيين يخلي السيارة شغالة ويبدأ يعطل السلندرات واحد واحد، بحيث إنه يفصل البوجي واحد واحد ويسمع صوت تغير السيارة، فالكويل أو السلك أو البوجي اللي يعطله وما تتغير عليه السيارة يعني إنه وجوده وعدم واحد، يعني إنه العطل هنا، وبعدين يبدأ يكمل. لكن مع وجود الأجهزة الخاصة بفحص السيارات بالكمبيوتر في طرق أسهل بكثير. بوريكم اليوم بعضها على سياراتي. للأسف اليوم ما في ورشة، جمعة، بس وعدتكم ووعد الحر دين عليه. بوريكم إياها على الفورد كيف نطلعها، وبوريكم إياها على الهونداي كيف نطلعها. طبعا تختلف الطريقة من سيارة لأخرى ومن جهاز فحص لآخر، ولكن هذا الجهاز اللي أنا قاعد استخدمه الآن تقريبا نفس الأجهزة الاحترافية الموجودة في الورش. بوريكم الطريقة على سيارتي الفورد اكسبيديشن 8 سلندر. الطريقة كالتالي: تدخل على السيارة، بعد كذا لا تروح تسوي هيلث ريبورت، لا تروح تسوي فحص، لا، روح على السبيشال فانكشن. من السبيشال فانكشن قل له أبغى الوظائف الخاصة بالمحرك. بعدين تلقى حاجة اسمها مس فاير تيست. لما تدخل على المس فاير تيست بتطلع لك مجموعة تعليمات، باختصارها الشديد بيقول لك طفي السيارة، افتح السويتش، شغل السيارة، اضغط اوكي، وبعد كذا تروح على الستارت انجن اند بريس اوكي، تعلم عليها وتقول له اوكي. تمام. شوفوا الان بيطلع لي ال8 سلندرات حقت السيارة، هذه هي من 1 إلى 8. تمام. اي سلندر فيه تفتفة الرقم هذا اللي هو المسفير كاونت بدل ما هو 0 بتلقى فيه رقم 30 40 50 80 إلى آخره، ومن هنا تقدر تحدد أي سلندر هو اللي فيه المسفير. فعلى سبيل المثال لو وجدتها هنا معناته المسفير موجود في السلندر رقم 4. هذه هي الفكرة باختصار. في بعض السيارات تدخل على اللايف داتا بطريقة مختلفة، ولكن هذه هي الفكرة نفسها، أنه يطلع لك المسفير كاونت وبناء عليها تقدر تعرف سيارتي ما شاء الله صافية ما فيها أي مشكلة، لذلك كلها 0. طيب في كمان طريقة ثانية بالنسبة للفورد، انك ممكن تروح على شيء اسمه باور بالانس. شوف الباور بالانس لما اجي ادخل عليه شوفوا ايش بيسوي، بيطلع لك مخطط جراف بتشوفوه الان. لاحظوا الان الجراف هذا السلندر اللي فيه خلل في الاحتراق بتلاقون الخط ينزل لين هنا تحت. فبعض الاحيان مثلا ما تصير المشكلة ذي الا مع تعشيق الجير، ممكن تعشق الجير. طبعا لو طلعت لك لخبطة بشكل مفاجئ كذا بداية نزول ما عليك منها، انت خليك يعني اللي يهمك الوضع المستقر، ممكن تسوي كلير وترجع تشوف. لاحظوا انه كلها ما شاء الله ماشية على خط واحد. لو في اي سلندر في خلل في الاحتراق او مس فاير راح تلاقيه نازل لين تحت، والارقام حقت السلندرات موجودة فوق. طيب في بعض السيارات ما راح تلقى فيها هذا الكلام، والبعض يفكر انه بالكمبيوتر ما نقدر نطلع الخلل اللي فيها في المسفير، زي مثلا بعض سيارات هونداي. بوريكم على الهونداي الاكسنت الان كيف اقدر اكشفها. معلومة مهمة: السيارات تشتغل على حاجة اسمها اوبن لوب وكلوز لوب. الاوبن لوب لما تكون السيارة باردة، والكلوز لوب لما تكون السيارة ساخنة. الاختبارات هذه تتسوى في الكلوز لوب، لازم تكون سيارتك ساخنة. بشغل الاكسنت تسخن شوية واوريكم الطريقة. طيب يا جماعة الهونداي كمان ما فيها أي عطل بفضل الله، ولكن بسوي فيها عطل عشان نسوي لكم محاكاة. أوكي. طب كيف نفحص المسفير؟ بتدخل على كمبيوتر السيارة. تمام. بتدخل على الانجن كنترول موديول اللي هو كمبيوتر السيارة الأساسي. بعد كده تروح على الريد داتا ستريم اللي هو قراءة البيانات الحية. أوكي. بتلقى حاجة اسمها مس فاير كاونت. تمام. وعشان أسهل لك بوريك كيف طريقة إنك تسوي عنها بحث. خلي بس البيانات تظهر، وبعدها بوريكم كمان طريقة كيف ممكن تطلعها في سيارات هونداي أو غيرها اللي ما فيها مس فاير كاونت. شوف الآن كتبت فاير في البحث على طول طلعت لي مس فاير كاونت للسلندر رقم 1 2 3 و4. وفي كمان الهيستوري. تمام. يعني الجزء اللي في الأعلى هذه اللي الكرنت الموجودة حاليا. بنقول له أوكي. شوفوا إيش بيصير، كلها 0 ما شاء الله تبارك الله. لو في أي مشكلة في أي واحد من السلندرات على طول بتلقى الرقم هنا انه هنا في مسفير. الان انا بعطل واحد من السلندرات فقط للمحاكاة عشان تفهموا الفكرة، وبوريكم كمان طريقة اضافية. طيب عشان تعرفوا السلندرات في السيارات طريقة عدها تختلف. السيارة هذه 4 سلندر، معظم سيارات ال4 سلندر تنعد كذا من اليسار 1 2 3 4.
في بعض السيارات اللي دفع خلفي زي الفورد مثلا تنعد كذا 1 2 3 4 5 6 7 8، وفي سيارات تنعد 1 2 3 4 5 6 7 8. فلازم انت تعرف ترتيب سيارتك، وبكل بساطة اذا ما تعرفه اكتب رقم المحرك على جوجل، واكتب في البحث مثلا هونداي اكسنت 1.6 فايرنج اوردر، بيطلع لك مخطط فيه الترتيب حق السلندرات. ونفس الكلام اذا كانت سيارتك مختلفة. فصلت انا البخاخ حق سلندر رقم 1، بوريكم الان النتيجة جوا. حلو ممتاز. لاحظوا اني فاصل البخاخ، ومع ذلك الهونداي في المسفاير كاونت ما هي قادرة تطلع شيء. وهذا اللي قاعد اتكلم عنه، انه في بعض السيارات ما تطلع لك البيانات بشكل حقيقي. ملاحظينها؟ البخاخ مفصول، طلعت ورجعت، ما هو مطلع لي اي شيء، ما هو مطلع لي اي مسفاير، مع انه البخاخ مفصول فاصله بيدي، والسيارة تهتز، السيارة تفتف. تمام. بوريكم الار بي ام الان على اللايف داتا. لاحظوا الان الار بي ام، شوفوا كيف 700 ينزل الى 650 708 642. السيارة ما هي صافية، ومع ذلك ما في اي بيانات تدلني على العطل نهائيا. حتى لمبة الماكينة ما قد ولعت. طبعا لو مشيت فيها فترة بتولع لمبة الماكينة، ولكن إذا جتك سيارة من السيارات اللي زي كذا تتأخر في كشف المشكلة وفيها تفتفة ولا طلعت لك، بوريك كيف تكشفها. طب في الحالة هذه بتروح للمحرك على كمبيوتر المحرك، بتروح على الأكتف تيست، يعني اختبارات مباشرة. أوكي. وبعد ما تدخل على الأكتف تيست تبدأ تعطل السلندرات واحد واحد. تمام. فمثلا هنا بروح مثلا على انجكتور ديسيبل للسلندر 1. تمام. انا معي شاهد الميكانيكي المستقبل فيصل. تمام. تعرف الحركة من قبل وش هي اللي انا قاعد اتكلم عنها، ولا ما عندك اي معلومة؟ يلا كويس عشان تعيش معي جو الاختبار. الان بسوي ستارت. تمام. سويت ستارت. تمام. سويت ستوب. سويت ستارت. حسيت باي فرق؟ اختلف في شيء في السيارة ولا شيء؟ حلو. هذا السلندر رقم كم؟ رقم 1. طب شوفوا الآن بسوي ستوب وبرجع على السلندر رقم 2. سوري، نرجع بس باك، لازم نوقفه طبعا، نرجع باك ونروح على السلندر رقم 2. بنقول له ستارت. حسيت شيء؟ حسيت ايش؟ رجع تفتفت السيارة. شفتوا كيف؟ ليش؟ لأن رقم 2 كان شغال وأنا وقفته. واضحة قدامكم، رقم 2 كان شغال وأنا وقفته. أما رقم 1 فأصلا متعطل من البداية، فما يفرق وقفته ولا شغلته، هو متعطل. وضحت الفكرة؟ أعتقد كذا اتضحت الصورة. تقدر تحدد السلندر اللي فيه مشكلة. طب بعد ما تحدد السلندر اللي فيه المشكلة تبدأ تفحص الأجزاء. أسهل طريقة للفحص بكل بساطة بتفك البوجي، بتتأكد منه، لقيته سليم 100%، تنقل الكويل. فمثلا أنت قررت أنه رقم 1 هو العطلان، انقل الكويل رقم 1 خليه في 2 وعيد الحركة. إذا نقل العطل في 2 عليك نور، العطل كويل بقي زي ما هو، الكويل بريء. تتأكد بعدها من البخاخ، لقيته سليم، كهربة البخاخ سليمة وكهربة الكويل سليمة، كويل سليم، بخاخ سليم، بوجي سليم، ترى مشكلتك ميكانيكية داخل المحرك على الأغلب. في حالات بسيطة ممكن يكون سدد في دبة التلوث أو شيء من هذا القبيل، ولكن على الأرجح إذا كل شيء سليم، بوجي سليم، بخاخ سليم، كويل سليم، ترى غالبا مشكلتك ميكانيكية داخل المحرك. أتمنى أنكم استفدتم من المعلومات اللي أعطيناكم إياها ولو القليل، ولا تنسونا من دعائكم. شكرا لكم على المتابعة.